السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم نهار جديد، فيديو جديد، نتمنى يا ربي يعجبكم. المهم اختي هاد الفيديو غنبدا معكم من الصباح. المهم هنا الصباح بكري اختي، كما قلت لكم راني ما كنصبحش ناعسه كاع نهائيا. انا كنت خرجت جبت الحليب، نتوما راه باقا بجلابتي، جبت الحليب وهنا دخلت نصايب القهوة نيشان. المهم انا عزيزي اختي نفطر بالقهوة في الصباح، وهذا مكان. المهم عندي اختي القهوة كنجيبها كنطحن عند واحد العطار حدانا، كيدير لي القهوة تيدير فيها العشوب، عرفتي كتجي زوينة القهوة، كتجي من السما صافي. تما كندير واحد شوية ديال الحليب صافي. المهم انا كنفطر غير انا كناخذ كويس ديال الحليب مع كويس القهوة، وبنتي كتبغي الحليب خضر، كنخلي لها الحليب حتى تفيق، فهمتوا؟ صافي هنا كنوريكم اختي خبيزه ديال الشعير حتى هي زويونه، كتعجبني اختي، كتشد ليا بعدا ماشي بحال الكومير. وصافي هنا حطيت شوية ديال الزيت وواحد كيريه صافي البنات. المهم القهوة اختي، ريحه القهوة كتعطي اختي، كتولي ريحه زويونه في الدار وفي الكوزينة في كل شيء اختي، كتبقى زوينة ريحه القهوة. وصافي المهم هنا غنمشي نفطر، وتتوما بصحة فطوركم اختي. صافي واختي جيت هنا للماراطون، جيت هنا نجمع هاد الدنيا وهاد الروينه وهاد الغبابر. ايوا هذا مكان. المهم جيت نشارك معكم اختي هذا النهار كيف ما هو. وهذا بغيت غير نقول لكم اختي هنا عيني كتحرقني حتى لاخر الفيديو غنوريكم اختي شنو وقع لي. عينيا عرفتي ولات حمراء ومنفوخه، ما كرهتش نخرجها ونحكها ونردها، عرفتي ضرتني بزاف. ايوا صافي المهم بعدا جيت هنا جمعه اختي هاد البلاصة، انا مخيمه انا وبنتي هاد الصيف، كل مرة فين كنعس انا وياها، مرة في المراح، مرة هنا في المراح كما شفتوا، مرة في الصاله، كل مرة فين. ولكن هنا اكثرية البلاصة باردة، مع كنحل الضوايه، وهنا عندي الضوايه فوقي نيشان. صافي كنعس انا وبنتي هنا، وفي العشية كنجفف بعدا البلايصه كل عشية. صافي كنفرج انا وياه كنعس هنا، عرفتي مبرده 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 هاد البلايصه. ايوا صافي هذا مكان اختي، ما كنخبي عليكم اختي حتى حاجة، كنحل الفيديو باش نصور، ما كنخبي حتى حاجة، ما كنجمع حتى حاجة، كنوريكم الروينه كيف ما هي، كيما هي كنبغي نبارطاجي معكم. هنا هاد الحوايج راه جبتهم من السطح البارح في العشية وحطيتهم في هاد البليصه، هي بالعاني باش نطويهم، الا مشيت حطيتهم في الصاله ولا شي بلاصة مخبيه صافي تما غادي يبقاو. المهم هنايا غنطويهم ان شاء الله، هما اللي نحيدوهم عليا ونرد كل حاجة اختي بلاصتها. وصافي اختي لو وصلتي لهنا ما تنسايش اختي من داك التعاليق الزويونين بحالكم ودوك اللايكات، راني كنقراهم كاملين تفرحوني. وشكرا لبنات اختي جداد اللي انضموا للقناة، اي وحده اختي كتنضم للقناة اختي واخا غير مشترك واحد كيجيني في النهار كنفرح، والله الا حتى كنفرح، نفرح بزاف بزاف. ودابا انا اختي شوفي الصهودات والحرارة، والله الا نايضه اختي كنخدم ونتقاتل اختي، راه بغيت نطلع قناتي باي وجه كان ان شاء الله يا ربي، الا كان مكتب فيها الخير ان شاء الله يا ربي تطلع بيكم اختي نتوما المشاهدة ديالكم وبداكشي اللي كديروا لي وبديك التعاليق ودوك اللايكات كلهم اختي راه كيساعدوا الفيديو باش يطلع. وشكرا لكم بكامل اختي، والله الا غنبقى نشكر فيكم تطلع ان شاء الله هاد القناة، والله الا غادي تطلع ان شاء الله، ان شاء الله بكم اختي غتطلع ونزيد القدام اختي ونفقس شي عديان، هادشي اللي بغيت نفقس اختي شي عديان، شي عديان فقصوني. ايوا هذا ما كان. المهم حتى الاخير ونقول لكم يا اختي شكون العديان، المهم نطلع قناة وغنقول لكم شكون هما. ايوا صافي هنايا اختي جيت نطوي هاد الحوايج كاملين، هاد الحوايج اللي عندي. وسمحوا لي اختي قطعت المونتاج ومشيت اختي مع شكون اللي كيعيط. ايوا هذا ما كان اختي المونتاج راه واعر، والله الا اختي تصوري فيديو وتمونطي وتركبي لي الصوت، والله الا واعر واعر بزاف اختي. القناة راه صعيبة بزاف، وهكاك اختي ولفناها يا اختي، ولفناها ولفناكم نتوما صحاباتي الزوينات الفنات اختي، واللي كيدخلوا عندي الخاص وكل واحد المهم كاع ديك الدعوات اختي اللي كتقولوا لي الله يسهل امركم اختي، حتى انا كندعي معاكم، اللي دعا معايا راه انا كندعي معاه، والله الا كندعي معاكم من قلبي. انا بعدا في واحد الحاجة الا بغيتي واحد كنبغيه من قلبي، ما بغيتوش راه ما كنبغيش نهائيا. ايوا هذا ما كان. المهم غنطوي هاد الحويجات كاملين اختي وغنرد كل حاجة بلاصتها. وصافي هاد النهار المهم راه هاد النهار ما غندير الغدا حتى حاجة، والله الا غنشري ليا ودير الغدا من برا، ما عييت. وقلت لكم مشيت خرجت للطبيب ومشيت هذا خديت التقطيره. المهم راه كلشي غنوريه لكم اختي في اخر الفيديو. ايوا هذا ما كان اختي، بقاي مع الفيديو، والله الا راه الهضرة كتلف اللسان ديالك كيتلوى، والله الا بعض الناس كتهرب لك الهضرة. شوفوا هنا راه الحوايج انا النص كنلقاهم نقيين، النص موسخين، النص لابساهم بتجي وحاطاهم في الشبكة. ايوا اختي شكون اللي ولادها هي بحال هكا تقولها ليا، شكون اللي عندهم بناتهم غيلبسوا ويحطوا، يلبسوا ويحطوا، بديله وحده تلبسها وتحطها، كتولي ما انت غتصبنيها، ما انت غتخليها غطويها وترديها للماريو. ايوا صافي هذا مكان. وصافي هنايا راه سبقت انا التجميع ديال وسط المرح هو الاول، عاد جيت هنا نغسل الموينات. المهم راه الصاله عندي مجموعة، صبحت مجموعة هذا النهار ما دخلتش ليها. المهم راه كندخلها رونت انا وبنتي وصافي، راه ما كاينش كيجي عندنا، ما كيجي عندي حتى واحد، انا قليل فين تيجي عند شي واحد. المهم كتجي غير امي الا جات بعض المرات كتبات معايا ويومين بحال هكا كتمشي صافي، راه ما كاينش اللي كيجي عندي انا. انا اصلا ما عندي لا صاحبه لا حتى حاجة. المهم داكشي اللي كنقول لكم اختي، نتوما هما صحاباتي، نتوما حباباتي، نتوما البنات ديالي. المهم ما عندي حتى صاحبه اللي كتجي عندي، فهمتوا؟ كاينه صاحبه ولكن ما كتجيش عندي كيف ما بغيت انا، فهمتوا؟ تجي عندها وتمشي عندها، ما كايناش اختي هذيك الصاحبة اللي بغيت انا. ايوا صافي هنايا المهم هنا راه كنغسل هاد المعينات، غنغسلهم كاملين ونحطهم حتى هما يتقطروا. المهم هنا الحمد لله بعدا ما صبحوش ندير المعينات بزاف، هي شي حاجة قليله غادي الفطور وصافي. والبارح كنت درت الشعرية بالحليب صافي، يعني ما صبحوش لي المعينات بزاف، هي شي حاجة هي هادشي ديال اللي قضيت بها الصباح وصافي. صافي انا غسلت الماعن اختي كلهم وخليتهم يتقطروا. المهم هنا راه كنت خرجت وجيت هنا رشيت التقطيره وجيت، ولكن اختي راه كنت كنهضر معكم مباشرة، ولكن كانت التلفازه ما ديت ما جبت فيها وداكشي باش حيدت الصوت عاد نركب الصوت واحد اخر جديد. المهم هنا كنوريكم اختي عيني، شوفوا كي دايرة، شفتوها ولات حمراء ليا من الداخل، ولات هنا بحال منفوخه بحال الشكل ديال الشعيرة، وهي راه ما شعيرة ما حتى حاجة. داكشي كيضرني من الداخل، شي حاجة كتكني، كنهبط بحال هكا عيني عرفتي كتدكني، فهمت؟ وعذباتني وعطياني صداع راسي، وفي العشية كدير لي السخانه عرفتي وكنعس، عرفتي كدير لي السخانه وكضرني راسي وكنعس. المهم دابا خديت واحد التقطيره، المهم خديت واحد التقطيره تنتمنى يا ربي تجي معايا وصافي. قالت لي ديريها جوج تقطيرات، عندي غنديرهم في العين جوج تقطيرات 3 المرات في النهار، فهمت؟ وقالت لي عندك الحساسية المفرطة زعما. انا اصلا فاش قبل ما ندوز الطبيبة ديال عيني اللي دوزت لي مضادر، راه قالت لي خصك تبعدي على الروايح هذوك ديال جافيل، بحال ريحه جافيل، بحال شي حد ديال شي ريحه اللي مجهده بحال هكا كضر، هذيك خصني نبعد منها انا. ريحه الديليو، ريحه ال vernis، الغبرة، هذاك التخمال. وانا شفتو هاد الايام كنت كنخمل بزاف مع ديك الروينه ديال بيت النعاس وداك الشيء، وغا كنبعد على رونتي وترونت الدنيا وصايبتي قادات بيت النعاس وداكشي. دابا راه باقا والله الا بيت النعاس باقي كما كمل، تديري غير الروينه وكتمرضي وكتاكليها في صحتك غير انتي، وحتى حاجة ما كتقضيها. المهم راه باقا الروينه هي هي. المهم انا اللي كنجيبها في صحتي ديما والله، عرفتي الله عرفتي عين دابا كنهبط عيني كتاكلني، ما كرهتش اختي نحكها، فهمتوا؟ الا كتاكلني بزاف ضراتني عيني، وكان ما كتبانش في التليفون مزيان، ما كتبانش، راها ولات لي حمراء من الداخل بحال شي وحده كتبقى الليلة كاملة تتبكي، والغد اللي كتصبح عينيها منفوخه بحال هكاك صبحت عينيا. هي تقريبا راه سيمانه وانا كنقول كل نهار دابا تفش، كل نهار دابا تقات، كل نهار بقات غادو كتنفخ ليا دابا تقريبا بحال ولات غادو كتزراق. ايوا هذا ما كان اختي، طلبوا معايا غير بالشفاء يا ربي تبرى ليا عينيا وترجع كما كانت، واخا حتى حاجة ما كترجع كما كانت والله. الا واحد يحاول على صحته، حتى حاجة ما كتستاهل اختي والله، الا حتى حاجة ما كتستاهل، واحد يحاول على صحته. وهذا ما كان. المهم راه الاخر وغادي نوريكم التقطير اللي خديت واختي المضادر، وشوف الريحة دخلات ليا الاعماق ديال عينيا. واخا تندير مضادر كنديرو ما تنحيدو حتى كنبغي نعس كما قالت لي الطبيبة، وهكاك وكليتها في عينيا. المهم هنايا الغدا جابوا لي ولدي، المهم خديت انا بانيني وبنتي خدات شلاضه، صافي خدينا الفريت صافي. المهم ما درت الغدا لا والو اليوم، عرفتي عييت وكنت خارجه، ما كتعرفوا نهار الطبيب نهار سميتو ما كتساليوش باش طيبوا حتى حاجة. ايوا صافي. المهم كنتمنى ربي هذا الفيديو يعجبكم، كنتمنى اختي ديروا لي like، كنتمنى اختي تبارطاجيو قناة محبابكم وصحابكم. الله يسهل امركم البنات كاملين، والله يجعلنا في الميزان الحسن ديالكم البنات. وكنتمنى الفيديوهات ديالي يكونوا تعجبوكم، كنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم اختي والله. الا ما كنبغيش اختي نكون ثقيلة على حتى واحد، انا كنبغيكم اختي كلكم تبغيوني كما كنبغيكم انا من قلبي. وهنا تيسالي فيديو، كنقول لكم مع السلامة حتى الفيديو القادم ان شاء الله.